www.dj-figo.com. باسم رب العباد اللي مداولنا الجراح، ده حكاية الفنانين المغمورين الشقيانين. باسم رب العباد اللي مداولنا الجراح، ده حكاية الفنانين www.dj-figo.com. عن شاب الناس حابينه وفي منهم ناس كارهينه، بيغني من تاني حضانة وكل همه الفن رسالة. عن شاب الناس حابينه وفي منهم ناس كارهينه، بيغني من تاني حضانة وكل همه الفن رسالة. اتدقونا من أول الإذاعة المدرسية، كل اللي كان يسمع صوته يقوله انت حاجة عالمية. كان يسمع تسقيف طابور وطلبة أساتذة حتى المدير، صوته كان يلمس القلب، لا بجد كان خطير. كل اللي كان يشوفه يقوله مطرب ايه، إلا ما شفنا لك شريط ولا حتى نسخة CD. كل اللي كان يشوفه يقوله مطرب ايه، إلا ما شفنا لك شريط ولا حتى نسخة CD. من صغره كان مبدع وصاحب أفكار، جاتله فكرة جامدة طحني والله دي كانت آخر ضمان. جاب جهازه في من صغير وكان يبدأ التسجيل على صوت أغنية مشهورة من أغاني الفنانين. ولما كان يجي صوت المطرب يوطي ويغني بسرعة، بعدها كان بيعلي الصوت ويجربها زي الجرعة. فضل يكررها وقال لنفسه أنا لازم أجيبها، وفعلا جابها بالسنتي، خد الشريط سمعه ولأنه كانت موسيقية كان بيلقط الألحان، أبعد لحن أقرب ما مات ويقولك اسم الآلة كمان. قال يغير بقى طريقته، قال هيسجل أغاني على جهاز الكمبيوتر ودي من ضمن أماني. ولأن لونه كان رومانسي كان بيحب يغني فن، عمل فيسبوك www.dj-figo.com. كان بيغني باحترام، عاوز يوصل للأمام، من كتر ما بيحب الغنى مرضاش يدخل ثانوي عام. قال أنا هدخل دبلوم والناس عليه بتلوم، 3 سنين تعليم يا ناس على برامج الجهاز. قاسيت بيروح فروتي لمسه فلتر أوتوتيون، كان صوته من غير فلاتر فعلا جامد وحنون. كان كل اللي يشوفه يقوله بلاش تحط الفلترات، صوتك لايف رائع جدا ما تقلدش القذورات. كان ينزل الأغنية وده من الناس كان قوي محبوب، كان بينشر الأغنية على 205 جروب. ومع الوقت بقى مؤلف وملحن وموزع، كان يقعد كده على الجهاز ويفكر على طول ويبدع. عمل استوديو كان لوحده، خد الأوضة في البدرون، كان يشيل ويحط لوحده، كان هيوصل www.dj-figo.com. شركات إنتاج مشهورين ومغمورين، مش لازم أقول أسماء، المهم تكونوا سامعين. عملوا له كليب يا ناس حاجة قمة في التفاهة، ولأنه كان لسه بادئ كان مش عارف أي حاجة. حسبي الله العظيم في أي هادم موهوبين، واللي حاولوا تعبوا كتير، لكم رب قادر كبير. www.dj-figo.com. الناس بقى ضحكت عليه لما شافوا الكليب ده، اتريقوا وضحكوا عليه، الناس كانت مش طايقاه. قرر يسيب الرومانسي ويسجل مهرجانات، طبعا مع اللفظ والمعاني وتغيير الكلمات. استغلها في توصيل رسالة للناس البساطة، وعمل مهرجانات كوميدية علشان بلدك فيها غباء. ورجع ضميره يأنبه، ازاي اغني مهرجانات، ده انا فنان وليا وضعي، مع اني اخترت الكلمات. قال لي الناس مش هغنيها ومسح اي علاقة بيها، بس لما فكر تاني لقى والله الشهرة فيها. بالفعل الناس سمعته وشغلت له مهرجانات، جاتله شغل من طريقها والحكاية خد وهات. قالها قدم في البرامج اللي
www.dj-figo.com. عرض عليه شغل وافراح، نايت كلاب وكباريهات، قال لا عمري ما هدخلها انا مش عاوز سيئات. دفع دم قلبه في الكليب اللي اتعمل ده، وما جابلوش اي ايرادات، خد تريقه من ده وده، فنان شامل مش عارف ياخد اي ناس فرصه ليه، قال الحمد لله يا رب انت شايل لي الاحسن لي. عارفين ده حكاية مين؟ ركزوا يا بني ادمين، انا مؤمن الدبني مؤمن الناس www.dj-figo.com. كلامي مش كاشف اللي يبان، ده انا لو قصتي كاملة مش تتحكى في مهرجان. وده 5% من اللي حصل معايا، الغنى ده حاجة في دمي وهتفضل جوايا، هفضل اسعى واحاول واشقى علشان احقق حلمي، ولا اللي طلعهم دول يعني زايدين اي حاجة عني. يا رب www.dj-figo.com.